FM، الكلمة ليك. الو تاكسي، على شنو باش نلعبوا اليوم رامي؟ في الو تاكسي اسامة، اليوم نلعبوا على حاجة قديمه. ركزوا معنا شوية تاكسيستيه، الحاجة هذه قديمة واسمها يتكون من حرف ورقم. من حرف؟ اسم الحاجة هذه ورقم، يتكون juste من اسم، من حرف ورقم. donc الحاجة هذه موجودة partout، في الدار، في الخدمه، في الكرهبه، تلقاها حتى في حانوت حجام. عندك قبل هذايا؟ قبل ولا هذايا؟ قبل. توا donc قلت برشا الحاجة هذيا. donc هذه الو تاكسي. عدنان شواشي يم العيون السودي، وصلنا الماضي ساعة و42 دقيقة في كابوين، ومواصلين معكم حتى الماضي ساعتين، وبحذنا اسامة ال gagnant. ال gagnant ال taxiste وسيم بن عمر، نمرة التاكسي 702، اول مرة يشارك، معرس وعنده 4 سنين في التاكسي. ان شاء الله مبروك ال 50 دينار مزوت من اداء راديو كاب FM. يعيشك، merci bien، عايشك. كيفاش صارت العملية نتاع؟ العملية صارت مروحين من نابل انا ومولات تاكسي، فهمني، خدوبه خرجنا من ال mécanicien، سمعنا l'émission. كانت تتصلح هي؟ هي كانت في التصليح. سمعنا l'émission نتاعك، اما قعدنا نبربشوا في الكرهبه، في الديار، في الحجامه، خزرت نلقاو lecteur CD، ما كاسيت هذه ما جاتش لبالنا. معنا cliente قالت لنا معناتها على الحكايه. على الكاسيت. donc انت معناتها طلعتها قبل ال course نتاع ماضي ساعة وربع، جيت على بكري مان. في ال indice الاولاني بالكل، اول indice عرفتها. تحية لها. تحية لها، يعطيك. تحية زاد لوالدك سياسي بن عمر. يعيشك. اول مرة انت تشارك، كيفاش لقيت هاللعبه؟ كيفاش لقيت؟ والله كاب FM يعطيكم الصحه، معناتها وين نطلبوا نتحصلوا عليكم. يعيشك، هذا واجبنا. déjà شاركنا قبل في عرس خويا، قدمت له dédicace حلوة على الاخر، قعد لتو يرالي بها، مروحين هو ومرته، فهمني، من العرس، فهمني، قدمت له dédicace، معناتها حسيته تاثر بها برشا الحكاية معناتها، فهمني. وانت زاد معرس جديد؟ هاي انا ما عنديش برشا، انا ما هو قبلي. كيفاش لقيتوا العرس؟ مبدئيا به كيما سؤال الناس الكل. ان شاء الله خويا ربي يهنيك وربي يعطيك الوقت الطيب. donc ان شاء الله مبروك عليك ال 50 دينار مزوت من راديو كاب FM. كاب FM، الكلمة ليك.